هاي خويا، تفرج تفرج البلاد اللي عايشين فيها. هكا قال لك الامين العام تاع التاكسي الفردي يحب يطلع ال tarif لل 2000، يعني نحل الباب، السلام عليكم، نحط خديجة على الكرسي، يقول لي 2000 فرنك، facture لي 2000 فرنك. عليه يا معلم؟ هززني المالديف ماشيين نسافروا معناها، ولا هززني للجنة طول، من الدنيا للجنة طول، ماهيش نتحاسب. عليه يا معلم 2000؟ على كراهبكم الهيله، على service كم المزيان، الكراهب نشوفوا فيها هاكم عندكم فيات بونتو باليو عمر 70 سنة ماتي، فهمتني؟ ولا تخدم بالغاز، ريحه الغاز دايرك، بريحه الغاز دايرة بيك، كان شعل سيجارة تترشح في وجهك، ولا بولو six خويا ماسوت تلقاها ترتر الكل، كان تخرج تعطس تو، فهمتي؟ ولا تخرج مازوت من خشمك مش هواء، فهمتي؟ وتلقى ريحه ساقيه ناتنا، عنده chevaux، عنده زيله ميته، يبدا يكسر لك في راسك بالحديث وبالدرشنيه واحد، ويبدا يحكي لك في حكايات درشنيه، يقول عشنيه عشنيه فيهم جا ربي بالله فاس message، تقول عشنيه، وبالطبيعه يا مش في ثنيتي، يا يحل الشباك يسالك وين ماشي، كان هكا حويجه فاوحه كذا واحد، ولا روح يفطر ولا تعب ولا قلق ولا ما عينوش ولا يهزك ويحطك. بالله على شنو 2000 بالضبط؟ ولا بولت هكا déjà بولت علينا الكل يا تونس، تونس الكل عادي تاخذ تاكسي من باب علي والمرفأ تطلع لك 80 دينار، ما فهمت؟ ما عشنية 2000؟ ما خويا انت نمشي انا ناخذ دبوسه 100، فهمتي؟ ولا باكو jus ولا حاجه، نمشي نحرق خويا، نستهم خويا، نست على ساقيه انا، فهمتي؟ ولا خلينا نربح صحتي، فهمتي؟ ولا نربح فلوس، دبوسه 100 والنبي مولاك خويا باهي، نعاونوا على الرياضة الستين، فهمتي؟ شبيه شبيه لاباس بريوسكم.